ارحبوا يا رجال. تبقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام باسم البقوم وواجب اسلامي. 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 تسليمة الطيب لأهل الطيب نهديها. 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 تهدى لقحطان من طيب ووسامي. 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 قبيلة المجد حاضرها وماضيها. قبيلة المجد حاضرها وماضيها. قبيلة المجد حاضرها وماضيها. قبيلة وعليكم زود. المجد حاضرها وماضيها. قبيلة مجدها من طول الأيام. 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 قحطان أساس العرب كل الوفا فيها. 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 من يوم جانا من أهل الطيب عزامي. من يوم جانا من ما عليكم جود. من يوم جانا من أهل الطيب عزامي. من يوم جانا من أهل الطيب عزامي. باسم الحبابي وجبران متبنيها. باسم الحبابي وجبران متبنيها. باسم الحبابي وجبران متبنيها. باسم الحبابي وجبران متبنيها. نجي لابو ذيب منا واجب الزامي. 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 هذه سلوم العرب عيب نخليها. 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 وسلام باسم البقوم وواجب اسلامي. سلام باسم البقوم وواجب اسلامي. تسليمة الطيب لأهل الطيب نهديها. تسليمة الطيب لأهل الطيب نهديها. ارحبوا يا البقوم ارحبوا. تبقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حنا عرب، والعرب لها سلوم وعوايد، للعاني وللخوي وللجار يقدم له ثلاث. أما الفرس الأصيل ولا الذلول المشهور السابق ولا السلاح، حنا جينا بوحدة منها وحقق حطان على كبير. وباسم البقوم حاضرهم وغايبهم، أنا ماني بوكيل عليهم ولاني بمير عليهم، لكن لا حضر منا واحد ينوب عن الغياب. نقدم التهنئة الذيب وابنه، ونهني ذيب بابنه، ونهني الابن، نهني ذيب بابوه، ونهني جبران بولده، ونهني الحباب بهذا الرجل. هذا الرجل الذي رمز وفاء. ورمز رجوله، ونهني قبيلة قحطان. ما عليكم زود. واتمنى ان مثاله في القبائل تكون واجد، ولله الحمد انها واجد. فحنا جينا مهنين ومسلمين ومقدمين رمز من رموز الرجال اللي تقدمها. حقكم والله كبير علىنا، اكبر من طويط، لكن جينا برمز هذا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحييكم، الله يحييكم. وما جيت به يا خالد، أنت واخوياك أنتم وافين واكرمتونا، فاكرمتونا من مالكم واكرمتونا بجيتكم ومشاهدكم، وانتم تاج على الراس وعلمكم غانم، ومرحبا ومسهلا، وجعل حمار ردها لكم الا في ذا المعنى ومثله. والله يحييكم. باقي الكلام عند الشيخ جبران ابو ذيب. مرحبا مرحبا، الله يحييك يا الشيخ خالد بن حيان، انت وافي ومعروف في اصلاح القبائل وفي العلوم الغانمه. الله يحييكم انتم واخوياكم، ومرحبا ومسهلا. مرحبا مرحبا مرحبا، تحية المطر. تفضل تفضل. مرحبا بضيفنا عيدهم مال السحاب، الرجال اللي علينا لهم قدر جميل. مرحبا ثم مرحبا باسم صبيان.